وأنا هذا بخصوص الآثار المترتبة على الطبيعة الكاشفة للقسم. هل المشرع رتب آثار على الطبيعة المنشئة للقسمة؟ لأنه الفقه الإسلامي يعد القسمة منشئة للحق في الأشياء القيمية. المشرع قلنا هو رجح الطبيعة الكاشفة جهة الإفراز على الطبيعة المنشئة جهة المباطلة، لكنه مع ذلك المشرع العراقي لم ينكر الصفة المنشئة للقسمة كونها ناقلة للحق، فقد أقرها ورتب عليها أثر مهم هو ضمان التعرض والاستحقاق الذي أشارت له المادة 1076 في القانون المدني. هذه المادة نصت على أنه يضمن المتقاسمون بعضهم لبعض ما قد يقع من تعرض أو استحقاق في بعض الحصص لسبب سابق على القسمة. يضمن المتقاسمون بعضهم لبعض ما يقع من تعرض أو استحقاق في بعض الحصص لسبب سابق على القسمة، ويكون كل منهم ملزم بنسبة حصته أن يعوض مستحق الضمان على أن تكون العبرة في تقدير الشيء بقيمته وقت القسمة. فإذا كان أحد المتقاسمين معسرا وزع القدر الذي يلزمه على مستحق الضمان وجميع المتقاسمين غير المعسرين. إذن هذه المادة ألزمت كل متقاسم بضمان التعرض والاستحقاق الذي يقع في بعض الحصص. فإذا تعرض أحد الشركاء الذي اختص بجزء مفرز نتيجة القسمة إلى تعرض واستحقاق لهذا الجزء، فعلى بقية الشركاء أن يعوضونه. الالتزام بضمان التعرض والاستحقاق، أنتم بأي عقد درستوا في الصف الثالث؟ بعقد البيع. دكتور. بعقد البيع، وعقد البيع ناقل للملكية، مو صحيح؟ نعم دكتور. نعم دكتور. وهنا المشرع ألزم المتقاسمين بضمان التعرض والاستحقاق. إذن المشرع هنا في هذه النقطة يعتبر القسمة عقد ناقل للملكية، عقد ناقل لملكية جديدة حالها حال البيع، وليس مجرد إجراء كاشف. فقد ألزم المشرع المتقاسمين بأن يضمن بعضهم لبعض ما يقع لهم من تعرض واستحقاق فيما آل إليهم بسبب القسمة، إذا كان سبب التعرض والاستحقاق سابقا للقسمة. الالتزام الأصلي الذي يفرضه القانون على المتقاسمين هو التزام بضمان التعرض، ومضمونه أنه كل متقاسم لا يتعرض لغيره من المتقاسمين في انتفاعه بالجزء المفرز المخصص له بالقسمة. وأيضا هذا المتقاسم يلتزم بدفع التعرض القانوني، مو المادي، بدفع التعرض القانوني الصادر من الغير. ثلاث أشخاص ورثة
ورثوا سيارة وقطعة أرض وبيت، أحدهم بالقسمة الرضائية أخذ الأرض، هم قدروا قيمة الحصص، قيمة التركة كلها ب90 مليون، الأرض وهذا البيت والسيارة 90 مليون. طبعا هذا المثال مو واقعي بس لتقريب الصورة. واضح يا شباب؟ يا شباب نعم دكتور. نعم دكتور نعم واضح. دكتور واضح. نعم دكتور واضح. أخذ واحد منهم نتيجة القسم أخذ الأرض، باعتبار أنه الأرض يعني قدروا بأنه تساوي 30 مليون، قصصهم متساوية 3. هذا اللي أخذ الأرض جاء واحد ورفع عليه دعوة، قال أنا عندي حق مساطحة على هذه الأرض، أو أن هذه الأرض ملك إلي، وأبرز سندات ورفع عليه دعوة بالمحكمة. هذا تعرض قانوني لو مادي للصادر من الغير؟ قانوني. قانوني دكتور. يجب على بقية المتقاسمين ألف وباء يدفعون التعرض الذي وقع لجيم، يدخلون طرف في الدعوة اللي دفع هذا التعرض. فإذا ادعى أجنبي ملكية الشيء المفرز اللي لأحد الشركاء، ادعى ملكية الأرض أو ادعى حق عيني على هذه الأرض كحق مساطحة، فيجب على بقية الشركاء أن يتدخلوا في الدعوة ويدفعوا هذا التعرض. أما إذا فشل بقية المتقاسمين، عفوا المتقاسمين وليس الشركاء، في رد ادعاء الأجنبي وحكم لهذا الأجنبي بملكية الأرض، هنا تحقق الاستحقاق، مو صحيح؟ استحق الجزء للغير، عليهم أن يضمنوا هذا الاستحقاق. هم حاولوا أن يدفعون التعرض ووكلوا محامي وجابوا أدلة إثبات، لكنه هم فشلوا، والمحكمة حكمت لهذا الأجنبي بملكية الأرض التي اختص بها المتقاسم جيم. جيم يرجع بالتعويض على البقية لو ما يرجع؟ يرجع دكتور. يرجع على المتقاسمين الآخرين ألف وباء بضمان الاستحقاق. لازم كل واحد ايش قد يدفع له؟ 10 حسب حصته. نعم، كل واحد حصته نعم، هو لازم حصته 30 مليون، كل واحد يدفع له نعم 10 نعم 10 ملايين، 10 ملايين حتى يكون يتحملون كلهم ضمان الاستحقاق. واضح؟ كل واحد يدفع 10 ملايين إليه. زين، إذا ألف معسر فلس ما عنده، لازم باء يدفع ايش قد؟ 15 مليون. فإذا كان أحد المتقاسمين معسرا وزع القدر الذي يلزمه، ايش قد القدر الذي يلزمه؟ 10 ملايين على مستحق الضمان وجميع المتقاسمين غير المحسرين. القدر اللي يلزمه 10 ملايين، يوزع على مستحق الضمان يتحمل منها 5، متقاسمين الآخرين غير المحسرين بس واحد أيضا يتحمل 5، يبقى يدفع 15. وهذا لو من يوسر يصير عنده فلوس يرجعون عليه كل واحد يطالبه ب5 ملايين. واضح اخوان؟ نعم دكتور. نعم دكتور. نعم دكتور واضحة. هذا اخوان نتبين انه من نص المادة 1076 التي ألزمت كل شريك بضمان التعرض والاستحقاق الذي
يقع في لمتقاسمين آخرين فيما آل إليهم من أجزاء بسبب القسمة، ويكون سبب الاستحقاق سابق على القسمة، إلزامهم بهذا الضمان والتعرض دليل على أنه المشرع ينظر على أنها على القسمة أنها ناقلة لحق وليست كاشفة